النور، عسلامة الناس الكل. هاجر شوشة، رئيس الهيئة المحلية هلال الأحمر قفصة الجنوبية. كالعادة احنا موجودين اليوم في المصحة الدولية بقفصة لطهور صغيراتنا بمناسبة المولد النبوي الشريف. اليوم طهرنا 8 صغيرات في ظروف أكثر من رائعة. زاد النبي وافرحنا بيه، صلى الله عليه يا عاشقنا. فرحانين برشا بالحاجة هذه، خاطر كنا سبب ان ندخلوا صغار معناها يقروا وهما مازالوا ماهمش مطهرين. هذه حاجة تشرفنا برشا. كيف ما قاعدين تشوفوا، برشا اجواء اليوم سمحه، حاولنا ان نحسوهم اللي هما في ديارهم، ما همش غرباء لهنا. يعطيكم الصحة الناس الكل.